السلام عليكم. في هذا الفيديو الجديد المتعلق مراجعة دروس اللغة الفرنسية السنة الثالثة. ننتقل اليوم بحول الله إلى دراسة رسالة التهنئة والتبريكات كما رأينا في الفيديو رقم 1 ورقم 2 فيما يخص المصطلحات. إذن هذه الرسالة المسمى La lettre personnelle de vœux. يتم استعمال هذه الرسالة في العديد من المناسبات، مثلا في أعياد الميلاد كما تشاهدون في الصورة، وأيضا أثناء النجاحات تحقيق نتائج متميزة. يمكن أن نكتب أيضا هذه الرسالة في الاحتفالات السنوية، وأيضا في جميع الأعياد وجميع مناسبات الفرحة. إذا ننتقل مباشرة إلى كيفية كتابة هذه الرسالة. نأخذ ورقة une feuille. Comme d'habitude on a des éléments qu'on va voir، كاين عناصر غادي نتعرفوا عليهم، ولكن سنبدأ الآن بطريقة مختلفة شيئا ما عن الدروس السابقة. نبدأ هذه الرسالة ب la signature زكية écrit cette lettre à son amie Nora, la formule d'appel. La relation entre Nora et Zakia, c'est une relation d'amitié, علاقة صداقة، وهذا يبدو من خلال la formule finale ton ami qui t'aime beaucoup. أي رسالة إلا وتبدأ بالمكان، مكان الكتابة، وأيضا زمنها داخل le 1 2020. Faites attention, le 1 2020, c'est le 9 an. Et bien sûr, il nous reste le corps de la lettre. Alors, une petite lecture. Salut, j'ai appris avec une grande joie ta formidable réussite au concours de la presse 2019. À cette heureuse occasion, je te félicite de tout mon cœur. Je suis fier de ton travail et de ta persévérance. Encore une fois, 1000 félicitations et tous mes vœux de réussite et de bonheur. Et bonne et joyeuse année 2020. Donc, Zakia écrit à Nora pour lui présenter des félicitations à l'occasion de sa réussite au concours de la presse 2019, mais aussi à l'occasion de la nouvelle année 2020. كتبت هذه الرسالة للتهنئة. تهنئة بماذا؟ بالنجاح، النجاح في مباراة الصحافة ل 2019. إذن نورا قد نجحت في هذه المباراة كونكور، وأيضا هذه المباراة تزامنت مع السنة الميلادية الجديدة 2020. إذن نشاهد مناسبتين، هاتان المناسبتان هما مناسبتا فرحة، وبالتالي تستحق نورا التهنئة. تحليلنا لهذه الرسالة، لا بأس أن نقوم ببعض التذكير في بنية هذه الرسالة الشخصية. كما تشاهدون هذه هي الرسالة، والعناصر المكونة لها كما رأينا le lieu et la date داخلها، puis la formule d'appel, le corps de la lettre, la formule finale et plutôt la formule finale et la signature. Si on passe directement au corps de la lettre, donc on laisse maintenant les autres éléments et on travaille sur le corps de la lettre. De quoi se compose-t-il؟ مما يتركب هذا النص يتركب من 3 عناصر أو 3 فقرات. الفقرة الأولى Salut, j'ai appris avec une grande joie ta formidable réussite au concours de la presse 2019. إذن هذه الفقرة تعطينا المناسبة، لماذا أو بأي مناسبة كتبت هذه الرسالة. كتبت من أجل مناسبة النجاح في مباراة la réussite au concours de la presse 2019. الفقرة الثانية À cette heureuse occasion, je te félicite de tout mon cœur. Je suis fier de ton travail et de ta persévérance.
إذا في هذه الفقرة نقدم التهنئة باستعمال هذه العبارة كلها المكتوبة باللون الأخضر. À cette heureuse occasion, je te félicite de tout mon cœur. Je suis fier de ton travail et de ta persévérance. بهذه المناسبة أقدم لك التهاني الخالصة من كل قلبي، وأنا فخورة بالعمل وبالصبر الذي تتميزين به. إذن هذا هو المعنى، معنى هذه الفقرة. ونشاهد عبارات يعني الأحاسيس الجميلة heureuse fier وغيرها من العبارات التي سنراها في درس les sentiments qui va venir plus tard. Alors le troisième paragraphe تهنئة أخرى ولكن بمناسبة أيضا العام الجديد. Encore une fois, mille félicitations et tous mes vœux de réussite et de bonheur et bonne et joyeuse année 2020. كل هذه العبارة باللون الأحمر تعبر عن مشاعر الفرح و le bonheur et la joie، وتقدم تهنئة بمناسبة العام 2020. إذا نحتفظ بالصيغتين إلى الدرس آخر لنقدم كل أو جميع أو جل الصيغ التي يمكننا استعمالها لتقديم التهاني. هنا ركزت على كلمتي la réussite وأيضا 2020. Ces deux mots expriment ce qu'on appelle l'occasion، يعني مناسبة كتابة هذه الرسالة. إذن هذا سؤال ينضاف إلى الأسئلة التي رأيناها في الفيديوهات السابقة، والتي تتحدث عن ما هو الكاتب، من هو المرسل، من هو المرسل إلى غيرها. الآن نضيف à quelle occasion، أي مناسبة كتبت هذه الرسالة. à quelle occasion ou bien dans quelle occasion ou bien pour quelle occasion cette lettre a été écrite. Alors هذا هو يعني مختلف، هذه هي مختلف العناصر التي يمكننا أن نتحدث عنها في الرسالة الخاصة بالتهاني. La lettre personnelle de vœux لا تختلف عن الرسائل التي سبق وأن درسناها، ولكن أيضا تتميز بمعجم معجم الأحاسيس، un lexique de sentiments، وسنرى درسا خاصا به. وأيضا سنتحدث أيضا في درس التواصل la communication المقبل عن العبارات التي يمكن أن نستعملها من أجل تقديم التهاني لشخص ما. هذا نموذج من الرسائل يعني يمكنكم أن تنسجوا على منواله رسائل أخرى وتتمرنوا عليها. وفي الدرس المقبل كما قلت سنتعرف على صيغ لغوية وأساليب وأدوات أخرى تعبيرية. ما عليكم إلا أن تبدأوا العمل من الآن وتحاولوا التنويع في الجمل لضبطها أكثر. لا تنسوا مشاركة الفيديو مع أصدقائكم، وأيضا الاستفسار عن طريق طرح أسئلة تحت هذا الفيديو. وترقبوا يعني الفيديو المقبل المتعلق ب les expressions de vœux، ça veut dire العبارات والصيغ التي يمكن أن نستعملها لتقديم التهاني. إلى ذلكم الحين أقول لكم السلام عليكم.